السلام عليكم. ما هي أسباب السعال الكحة؟ أولا، الحساسية اللي بتصيب الأنف، الجيوب الأنفية، الجهاز التنفسي العلوي تؤدي إلى الكحة. الناس اللي عندهم ربو أيضا بيعانوا من الكحة. الناس بصير عندهم التهابات حادة أو مزمنة بالشعب الهوائية، القصبات الهوائية، بالرئة أيضا ممكن يعانوا من الكحة. الناس اللي بيعانوا من ارتجاع للمريء، ارتجاع بحموضة المريء، بيوصل هذا الارتجاع لمستوى الحلق وبينجبر الإنسان على الكحة والسعال. أيضا بعض الناس اللي بياخدوا أدوية لخفض مستوى ضغط الدم أو بعض الأدوية لمرضى القلب ومرضى الكلى ممكن يعانوا من الكحة بسبب هي الأدوية. التدخين أحد أسباب الكحة. وأيضا معلومة مهمة، الناس اللي طبيعة عملهم في رذاذ متطاير مثل النجار اللي بيشتغل بالسيراميك، بيقطع سيراميك، في رذاذ متطاير، حتى البخور، هي كلها أشكال مختلفة بتؤدي إلى دخول أجسام غريبة للرئة وظهور الكحة. أخيرا، ممكن بعد كل هي الأسباب ما يكون في سبب واضح للكحة. انتبهوا على حالكم، دائما استشير طبيبك. في أمان الله.